السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة بايثون بالدارجة. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش درنا لا ريكوبيراسيون ديال يعني الكونتاكت اللي سيليكسيونينا، لكن دابا خصني نزيد عاوتاني الفونكسيون ديال لا موديفيكاسيون. فغادي نزيدو فونكسيون واحدة أخرى نسميوها أبديت كونتاكت. هذا أبديت كونتاكت هادي غادي تيكزيكوتي الفونكسيون اللي شفنا من قبل اللي زدناها في الباك اند واللي هي حتى هي ابديت كونتاكت. فهاد ابديت كونتاكت هادي شنو كنا عطيناها؟ الا بقيتي عاقل عطيناها يعني كتاخد النيم والتليفون والاي دي ديال الكونتاكت. فبالنسبه للنيم والتليفون فغادي نريكوبيري داكشي اللي عندي في لي شون، حيت داكشي اللي دخل لوتيليزاتور هو اللي غيتزاد، وبقى لي دابا الاي دي ديال الكونتاكت منين غادي نجيبو. فين الكونتاكت فاش كنكليكي هنايا فكيتزاد عندي في كيسميتو في يعني في كيسميتو في لي شون. وبالنسبه للاي دي اللي هو يعني في الاندكس زيرو، فكيفاش غادي ندير دابا نريكوبيريه هو عندي يعني في هاد الفونكسيون هادي. فهنايا جات واحد الحاجه اللي سميتها جلوبال اللي كنديكلاري بها فاريابل، كنديرها جلوبال يعني كتكون جلوبال في الفيشي كامل ممكن انني نخدم بها. فانا كنديكلاري فاريابل كونتاكت، ومن بعد هاد الكونتاكت هاد الفاريابل كنعطيها الكونتاكت اللي كليك عليه لوتيليزاتور. كنجي هنا بكل بساطه كندير كونتاكت دو زيرو اللي هو الاي تي اللي كنصيفطو يعني الموديفيكاسيون، ومن بعد كندير نفس الشيء اللي درت هنايا. فكنعاود كنافيشي لو كونتاكت وكنخوي لو شون. فكيف قلنا كنهزو يعني باش نموديفيو، فكنهزو الفونكسيون اللي هي فيو كونتاكت وكنفيديو لي شون ديالنا وكنصيفطو الاي دي اللي هو كاين في الاندكس اللي هي زيرو. فإلا عاودنا دابا فين راني انا إلا عاودت اكزيكوتيت فغادي نخوي شويه باش مبقاش ندير قوتي. إلا درنا الفرونت اند إلا جينا دابا لهنايا فغادي ناجوتي شي واحد مثلا هكذا، اجوتي شي نمرة كيما كانت. فدابا هاد الموديفيكاسيون غادي ندير اجوتي. فدابا هنا لا اجوتيت غادي نهبط غنلقى بانه تاجوتا عندي هنايا، فكنسيليكسيونيه كيطلع عندي. باش ندير لا موديفيكاسيون مثلا غندير حسن، ندير موديفي، فكيعطيني هنا حسن والنمرة التليفون حتى هي تموديفيات. إلا عاودت درت سيليكسيونيت وعطيت شي حاجة أخرى هنايا فكندير موديفي، فموديفيا. وإلا عاودت موديفيت مثلا درت حسن، درت عاود موديفي مينيسكول فكيعطيني مينيسكول. هذا بالنسبة للا موديفيكاسيون. فبقات لنا لا سوبريسيون، فتقريبا نفس الطريقة غادي نديروهم. فكنجي كنهبط كنديكلاري عاوتاني فونكسيون واحدة أخرى نضيف ديليت كونتاكت. فبالنسبة لديليت كونتاكت فكنا ما غادي تاخد والو، فقط غادي تنفذ حتى هي الفونكسيون اللي هي ديليت كونتاكت. بالنسبة لديليت كونتاكت فغادي تاخد الاي دي اللي هو قلنا في الكونتاكت زيرو في الاندكس زيرو، وهنا بلاصة ابديت فغادي نديرو ديليت هكذا. ومن بعد غادي نعاود نافيشي لو كونتاكت ديالي ونفيدي لي شون ديالي. فغادي نجي عاوتاني خصني نزيدها حتى هي الكوموند، يعني نزيدها للبوطون. فمتنساش تزيد الابديت للاخر يعني البوطون. نفس الشي بالنسبة لهنا بالنسبة للديليت فغادي نزيدو الفونكسيون اللي هي ديليت. فغادي نعاود نرجع دابا عاوتاني لهنايا وغادي نإكزيكوتي. فغادي نجي لهنا وغادي ندير فوار تو. فمثلا بغيت نسوبريمي هاد عادي لهدا غادي ندير سوبريمي، فما تسوبريما والو. كاين شي حاجة ماشي هي هاديك كونيكتور you have an error
in your SQL syntax. فعندي شي ايرور في السنتاكس ديالي. عاود نرجع للباكاند، عندي هنا الباكاند بون بايثون، فغادي نشوف فونكسيون اللي هي delete. فعندي هنا delete from contact where id égale id. فين كاين المشكل هنايا؟ معرفتش. execute query، نسيت ما صيفطتش الفاليوز. نصيفط الفاليوز، ربما انت راك تكون لاحظتيها في الاول فاش كنت كنكتب، ربما تكون لاحظتي انني ما صيفطتش الفاليوز. غادي نعاودو نيكزيكوتيو مرة اخرى، نديرو الفرونت اند. غادي نشوف شنو غيعطينا دابا. درنا فوار تو، سيليكسيونينا مثلا هاد عادل ودرنا له سوبريمي، فمازال كاين شي ايرور عاوتاني وحدة اخرى. طلب بايثون كدا شي كونتاكت، فراني غالطة عاوتاني في كونتاكت. ربما راك انت تكون لاحظتي هادشي، فزر تعطل داكشي علاش. سيليكسيوني هنايا كونتاكت. دابا كنبغي نزرب زعما باش نربح الوقت، ساعة شي خطرات كتزرب كتلقى راسك تعطلتي، فغير باش يعطينا هذا تا هو كيركب فينا السكر. معرفتش كاع معرفتش يعطيه هاد العجبة هادي، حمقنا في راسنا. فغادي نعاود نيكزيكوتي. شوفو دابا لا سوبريسيون واش خدامة ولا ما خداماش. فغادي ندير فوار دو مثلا حسن، إلا درنا روشيرش فغيعطيني هنايا صحاب هاد نمرة التليفون، فغندير سوبريمي مثلا حليم، فحليم تسوبريما. فإلا قلبنا هنا بقاو حليم تسوبريما، إلا قلبنا على جمال بغينا نسوبريميوه فجمال مشى، بغينا نسوبريميو هاد حسن هذا فحتى حسن مشى. فهو لا سوبريسيون خدامة. فشنو بقالي فاش نكليك هنايا فخصني نخرج. غادي نزيدو هادشي في الاخر في الابتداء من فيديو الجاي، وغادي نشوفو ايضا كيفاش نزيدو. كيف كنشوف هنا ردو هاد لابليكاسيون ديالنا ردوها بوان اكزي، يعني اكزيكوتابل، يعني فاش نكليكي انت دوبل كليك في هذا البروجي اللي خدمت من قبل، فاش نكليكي عليه يعطيني يعني بوان اكزي. الفيشي بوان اكزي كان عندك الماك راه غادي يعطيك على حساب الماك، كان عندك لينكس غيعطيك على حساب لينكس، كان عندك ويندوز غيعطيك ويندوز. فكيف كتشوف هنايا ممكن انني ناجوتي، كيت اجوتا ممكن انني نموديفيي. فموديفيي ما زدنا والو على لا موديفيكاسيون، ممكن انني نموديفي كما قلنا، ممكن انني ندير لا ريشيرش، وممكن انني نسوبريمي وصافي هذا مكان. فهاد نشوفو كيفاش نردو الفيشي ديالنا اكزيكوتابل. كيف كنشوفو هنايا ردوه بوان اكزي. فغادي نتوقف هنا ونتلاقاو في الجزء